قال لي اما تريني بليله خمل ليلاهي انتو شوفوه قل لي فزوا بليواهي قاعد على الباب قالوا هيد ولاهي قاعد احيل الفكر قاعد انا ريكم اتفضلوا سادتي مدوا اياديكم عقب الهجر والزعل ودي براضيكم يوزين عقل الغشي بنشوف لو ياهي يوزين عقل الغشي عقل الغشي بنشوف لو ياهي لو ياهي شوف انت. مساكم الله بالخير مشاهدينا الكرام، حياكم الله معنا في حلقة جديدة من نديم الماضي. هالمرة احنا في ولاية بركة بمنطقة الباطنة وتجوال في ثنايا الأدب الشعبي الشفهي. بعد الفاصل واللغز وراجعين لكم. نديم للماضي نديم للماضي واللغز هات ولا تفسر مساكم الله بالخير أعزائي المشاهدين. طبعا هالفقرة أكيد تعرفوها، هي فقرة اللغز، واللغز يقول يناظر ربوعه نعم الأولاد، يناظر ربوعه نعم الأولاد، ثوب النسايهم من يديهم، بنت بتقعد وساط القوم، بنت بتقعد وساط القوم تسقي عيالنا مربتهم. نديم الماضي نديم الماضي في نديم الماضي نعم الأولاد، يبوك مشربنا من يديهم. طبعا هذا هو لغزنا مثل ما سمعتوه، اللي يبي يعرف الحل يتابعنا للآخر. ايو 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 يا نديمي يا نديمي يلا في الرمس بهالليلة يا صوي نقول للوالد. نعم.
قلت لي عندك الدان. نعم. ولكن قبل ما نتكلم حن في الدان نبي نعرف فنون بركة ايش هي؟ ايش عندكم الفنون في بركة؟ فنون بركة الدان. اها. وميدان والرزحة. زين. ومكوارة. مكوارة. والشيروان. اها. الحد الفني. قولي. قالوا لي تقول مسبع. مسبع. وتضرب في مسبع تضرب. ان شاء الله. يلا ايش بتقول؟ أربع من البيض وأربع توهن يا عيال. أربع من البيض. وأربع توهن يا عيال. تتخطرن بردي وتشلهن مايات. تتخطرن يوم شافن القراح جديد. قرح بيبري وقرح العاشقين يزيد. يزيد. يا ليتني في هواك يوبنات سعيد. دفن خشاب الهواء بتشلك المايات. المايات. أقال لا أربع من البيض وأربع توهن. تمن في الهوي يدرسن. يدرسن. كشفن كتاب الهواء باللم ترى يدرسن دارا شمال الحصن ما طاعن يجلسن لي من تبادي كشف الغمار قال لي شوف لي من تبادي كشف الغمار قال لي شوف والخد باهي قمر بنشلها انت وشوف ولي مضحك لي كيف الطاير يعد حروب شوف انت وزمن الزليخة نعم باللم ترى يدرسن يدرسن ويوم انضحك لي زمن الزليخة أه. نعم باللم ترى يدرسك يدرس ويوم انضحك لي شرى أه؟ ويوم انضحك لي شرى التاير يعد فلوس ويوم انضحك لي كما التاير يعد حروف حروف بزمن الزليخة نعم باللم ترى يدرسك يدرس قال لي فمريك بالنوخ دي أربع من القايات زين سايلت عنهن وقالوا لي مربايات شوف أنت إلا وليا ثمار الورد بوقنهم زين الثانية مقطع الفضة معادنهي الثالثة يوهرة من الهند ما تنهي زين الرابعة تنهض المجهود من الذايات ردها ردها الأولية مريك بالنوخ ذي أربع من القايات من القايات سايلت عنهم وقالوا لي مربايات والأولية ثمار الورد بوقنهي والثانية مقطع الفضة معادنهي والثالثة يوهرة من الهند ما تنهي والرابعة تنهض المجهود من الذايات من الذايات هذا على أربع اللي أربع كملهم كملهم بأربع قال الشين مكتوب تال النون تال إنه الشين مكتوب تال النون تال إنه تال إنه شين ولا كاف مكتوب وقار إنه وقار إنه لما لف ألفين كم مرة ملاق إنه الهب هواكم غنوا والهوا معكم معكم البيبة يكم فلا قلب اندرج معكم رخصات يا أهل الهوى حبيت ما يلكم ما يلكم في زمن السوابق عبالك بيت في القنة بيت لك إن شاء الله ها؟ البيت لك البيت لك في ينة قال لي ونهار حادي وشرني لوح مركب ساج انزين ونهار ثاني دهني يتتي بالعاج ونهار ثالث نزق بش رجع المكساج ونهار سابع سادس صبح في خور من باسك والنهار سادس شحن من الهيل والياسي والياسي والنهار سابع صبح في ديرته مع لاي مع لاي قال لي ببكي وبنوح الهوى بصيح بانوحي ببكي وبنوح الهوى بصيح بانوحي بانوحي ابكي وليفي الذي ساكن وسط روحي مسكي ماخذ فوادي وماخذ قدستي وروحي وروحي اصبر يا قلبي واصبر وعصم بالله مينون ليلة يقولوا الناس عبد الله عبد الله ويلوموني وانا منهوب من روحي من روحي اسمع انت نديم الماضي بدا ويقول يوداني زاد الطيب هالليله على السما يعرى بتراث العماني زاد الطيب هالليله ولو كان لي حظ وحنا ويا نلتقي بنطعم اللذات في وقت هني في مكان خلاوة هادي يو بدي واحسن بعد اسمع انت انت خير ودي واوي لا بوف مرقد زين ما انت عندك انا ما عندك الضرب لا ترقد لا ما عجبتكم معي احمد مشاركني انت لا ما عندك اليوم يومك قولك نعمه ناوي علي نعمه يا مرد عنك زين شوف انت لا انا عراسي انا مزيمة وانتو مزيمة انا مزيمة ومتونجي انا ما نبون البر لكن بعد سيب ما نبون
نيني ما ناكل. كيف قال؟ قال لي يما تريني بليلة قبل ليلاهي انتو شبوك لني فزوا بليواهي قاعد على الباب قالوا هيد ولاهي قاعد حين الفكر قاعد انا ريكم ريكم اتفضلوا سادتي مدوا اياديكم اياديكم عقب الهجر والزعل ودي براضيكم اوين يو زين عق الغشي بنشوف لو ياهي يو زين عق الغشي عق الغشي بنشوف لو ياهي لو ياهي قال لي من نظرت عصر واقف حوالي الباب زين واقف حبيبي بلا شينه ولاقي الباب ولاقي الباب راعي ثواب الحمر لي كان لي اسباب زين ماخذ فوادي كنزغ الغيظ من كيفه شوف انت ماخذ فوادي كنزغ الغيظ انت يوم تنزغ الغيظ ما تنزغ من كيفه تيرها كنزغ الغيظ من كيفه زين يشبه ولاد الطفل فيه اتصل كيفه يشبه فوادياني ولاد الطفل فيه اتصال قيبه من فوق رب السن ومن الارض هو احباب ما حد غيره ما حد غيره ابد هو احبابي هو لا غيره قال له والحمد لله ومن عقب الشقا راحه الحمد لله ومن عقب الشقا راحه راحه قلب المغني تراها تزيد افراحه اسميه حلو الثنايا على اياه هبه رياحه الفواد معهم ومتعذب وهل كانوا الله يعينه ولن جيت بصبر شعل الفواد نيراني العشق بلوي وفي غصات ومحاني قلبي تعلق ترفع عن جو التفاحة تفاحة قال ما طاعن القلب الأحباب ينساكم ما طاعن القلب يا الأحباب ينساكم ينساكم محبوس في شفكم بعد يفريواكم عفت الله الوثن من سر فرقاكم فرقاكم خليتني يولي في الديار وحيد ما تحسبوا بالفرق عقب الرضاع جديد هاتوا دواكم وكان الطب في يبي انتو دوايا شفايا يوم بلقاكم بلقاكم انتو دوايا دوايا شفايا يوم بلقاكم اي دوايا اللي دورنا هذا الدواء اللي دورنا هذا دور ما دور دواء الطبيب لا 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 هاتوا دواكم وكان الطب في يبي انتو دوايا شفايا يوم بلقاكم اسمي ما قدرت احمس غلبني بن العديني ما قدرت احمس غلبني بن العديني اللي قابض الغيزة بتكسر دم عيني سدي كتمتع عن الزينات والشيني والشيني بسك يا روحي وبسك بالبكاء بسك بسك سمتي خيار الادب لا ينسمع حسك حسك زمني رماني الم الهول بيديني ها يوبكي زمني رماني هاي كيف خلاني ها يوبكي خلاني يوم اليوم حربحني ما جح حميد كني الحمد لله ما دام هالنصر يا بتم يطلع كيف قال فن ومع الياسمين وفن كلامك فن فن ومع الياسمين وفن هوايه نعم يا انا بالغربي شاري كفن ما كفنتوني وانت ولي ما كفنتوني الى مت مع الياسمين ادفن ودفنوني في جانب الغربي شوف انت الياسمين عاد اسمع الياسمين الياسمين تعرف في روحك زين ما اكون خادمك عندك عندك ودفنوني في الجانب الغربي, الغربي. فن ايش قال والياسمين فن ومع الياسمين وفن هوايه نعم يا نب الغربي مسكين شاري كفن ما كفنتوني وانتو هلي وانت وهلي ما كفنتوني ما كفنتوني الى مت مع الياسمين ادفن ودفنوني في جانب الغربي هذه وصيتي قال لي قرب زرعك الوادي ومعاتين قرب زرعك الوادي ومعاتين ولد الملك على الملك عادي هذا حميد مع ولد
وحميد شيخ شيخ له جاب عمر عيان قال لي ولدي بخليك قال لي ما بقى قال لي بضربك قال لي ما بقى هار علي معتب الثلاثة حميد هاروه يكون مكاني في الحكم والولد ما يبقى والولد ما يبقى قال لي قرب زرعك الوادي ومعاتين ولد الملك الملك عادي عادي قرب زرعك الوادي ومعاتين ولد الملك الملك عادي أشوف اللي ربراد ومعود يا أخوي اللي ربراد ومعود كيف؟ قال لي يوم بسهم مرة ومعاتين بيغضب غضيب اللي بوعاتي عاد بيضربه بيضربه؟ بيضربه عاد يوم ما بغى بيضربه بيضربه كيف بيسوي؟ ما بغى الحكم كيف بيسوي؟ قال لي ايش كلفك يا حميد؟ تمشي في خطر في ديرة الكافر بلا صوم وصلاة ايش كلفك؟ يا حميد زين تمشي في خطر في ديرة الكافر بلا صوم وصلاة شوف انت ايش كلفك؟ يا حميد تمشي في خطر في ديرة الكافر بلا صوم وصلاة صلاة ودرت دارك وغيبت الفقر تين وعنب ضربت فوادك ليتباه قال لي لا تلومني يا عبيد حميد يقول لا تلومني يا عبيد اني حالي عبر زين ومن فرقه خلاني ما ظن بحياة وفي ديرة الكافر تهايالي بشر هو اللي دهاني اليوم وبلاني ببلا هو اللي دهاني اليوم وبلاني ببلا قال لي غير المطوع بحسان وترى مكلوب ومن هالطمع ناوي يشلك فايته ويوم ما تصدق برق بالعيون وشوف ومصيحة السيد تراها بايته بايته مصيحة السيد تراها بايته بايته أها تحمل في الطمع بتبعك بتيك بتيك وظفار قالوا لي مسيس بو علي في الظفار قالوا لي مسيس بو علي واني تبعت ابليس وغيبت القراه وهذا كلامي سمعوا لي مثايلي ولا حد ذكرني ولا حد يابني المصاه بر قال لي يوطان شكباك يوطان شيبا كرمك سمنو حليب يوطان شيبا كرمك سمنو حليب يوم حليب. قلت لي والفي بخير وعافي وعافي ويوم الثريه تطلع والنيوم تغيب عذبتني يا ابو ثياب الوافي شوف انت يوم الثريه تطلع والنيوم تغيب عذبتني يا ابو ثياب الوافي وافي شوف انت نادم للماضي نادم للماضي ولا زهات ولا تفسر وصلنا معاكم أعزائي المشاهدين إلى حل اللغز اليوم واللي كان يقول نعم الأولاد يناظر ربوعه نعم الأولاد وثوب النساية همنا يديهم مرت بتقعد وساط القوم وتسقي عيال مربتهم فنديهم الماضي نعم الأولاد يبوك مشربنا من يديهم طبعا هذا هو لغزنا مثل ما سمعتوه والحل هو دلة القهوة نشوفكم غدا إن شاء الله وحياكم الله يا عود الخيزر انت سقي كلمتي شابكة الغصان غصن في غصن نديم الماضي زان والسمر ليلي في ربوع عمان فان بعد فان هكذا مشاهدينا وصلنا معكم إلى ختام نديم الماضي لليوم نلتقيكم إن شاء الله بالغد وحلقة جديدة تمسوا بالخير كل عام وانتم بخير شوف انت
جبنا وودعنا في المغنى والمعنى ابرص صايا هالناس. باشر على الموعد لا تغيب ولا تبعد خليك كويس. فضل رحماني والكاسر المروان.